في شغلة طول عمري اعتبرتها كتير غريبة، واللي هي حكم الفرض. كيف ممكن انه نفرض اي اشي له علاقة بالروحانية؟ مش منطقي مثلا انه الصلاة تكون فرض، لانه الصلاة اشي بسويه عشاني انا، عشان اتقرب من الله، وهذا الاشي لمصلحتي. فاذا انا فعلا مهتم اني اتقرب من الله، فانا رح اصلي من تلقاء نفسي بدون ما يكون في حاجة انه هذا الاشي ينفرض علي. اما اذا انا اصلا ما كنت مهتم بالموضوع وبس عم بصلي لانه الاشي فرض علي، معناته ما راح يكون صادق ونابع من قلبي، ووقتها الصلاة بتفقد كل معناها. فمنشوف هون انه ما في هدف من انه الصلاة تكون فرض. اذا كنت مقتنع فيها راح تسويها، اما اذا ما كنت مقتنع فيها فانت بجميع الحالات مش راح تسويها بشكل حقيقي. فكل الشعائر الدينية مثل الصلاة والزكاة والصيام كلها لازم تكون نابعة من القلب عشان تكون صادقة وتعمق عندك الحس الروحاني. بس ما راح تكون إلها معنى لو سويتها بس لأنها فرائض. لازم عن جد تكون مقتنع فيها وتفهم شو الحكمة منها قبل ما تسويها. وهذا الاشي منشوفه بوضوح بالمجتمع، لأنه في كتير ناس بيمارسوا الدين بطريقة متصنعة، بيمارسوه من منطلق إنه إشي مفروض عليهم ومش إشي هم فاهمينه أو مقتنعين فيه. هذه الطريقة بالنظر على الدين كتير بدائية، بعتبرها إساءة ضد ذكاء الإنسان إنه يسوي شغلات هو أصلا مش مقتنع فيها. وبرضه الفريضة بتعني إنه إذا ما سواها الشخص رح يكون في نوع من العقاب عم بنتظره بالآخرة. فبالتالي الدافع الأساسي من إنه يسويها هو ردة فعل خوفه من نار جهنم. فبتتخيل إنه في نظام قضائي سمائي، والله هو القاضي الأعلى اللي رح يحاكمك على كل فرض أنت ما سويته بحياتك. وهذا الاشي طبعا ما رح يعزز عقيدتك الدينية، بالعكس رح يخليها مبنية على الخوف، ورح تخليك طول حياتك مقضية هارب من العذاب.